تشوفوا هذو les billets راهم يقطعوا هنايا. Voilà، ما كاينش même pas، ما كاين des piétons، ما كاينش même pas ال feu rouge من هذا. Voilà، راكم تشوفوا، regardez، feu rouge ما كاش. انا ندير شويه en cas où ما تخشوش ديروا شي حاجه ولا، donc normal الناس تاع تقول مرحبا بكم مرتاح. هادي les voitures اللي كاين، un carrefour complètement مدور، ما كان ni feu rouge ni والو. كي تبغي تقطع تبرا، تقطع كيما تبغي، تقول مرحبا بك هكا. هذا معك ما حبيتش هذا صديق ولا حبيت تقطع، ما حبيتش تبرا. OK، منظر ni feu rouge ni والو. ما اني تبغي قاعد تفوتي feu rouge، ما كاش قاعد feu rouge، ما كاش feu rouge باش تفوتي، تحبسيهم. ها والغاشي ما يهضروش، ديرهم normal، ما كاش feu rouge باقي قارعو. Voilà، ها voilà، ما كاش feu rouge، ما كان والو، pas normal، mais c'est ça. ها كارفور كبير، سبحان الله. هيا.